السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا رب العالمين. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم هاد الدوازتاي، كيجي رائع بدون بيض، بدون تعقيدات، بدون يعني بزاف ديال الخدمه، كيوجد بالخف. ودابا ندوزو للمقادير والطريقه ديال التحضير. اول حاجه عندي هنايا واحد الكاس ديال الزبده اولا 125 غرام ديال الزبده. انا ذوبتها لحقاش ما كنتش خرجتها من الثلاجه. ربع كاس ديال الزيت، كاس معامرش ديال السكر، حبيبات اولا فيرميسيل الشوكولا والزنجلان. بالنسبه لهاد الزنجلان وفيرميسيل الشوكولا كيبقى اختياري لكم. قبيصه ديال الملح لتصحيح الذوق. عندي هنا واحد فلون ذوق الكراميل، وعندي خميره ديال الحلويات اللي ما غاديش نستعملها كامله، نستعمل غير راس معلقه. بالنسبه لهاد فلون كراميل الا ما عندكمش يمكن لكم تستعملوا هذاك اللي كيتباع جاهز. والطحين على حسب الخليط. اول حاجه فهنايا في هذا البول كنحط هذيك الزبده كما قلت لكم، انا ذوبتها بحيث ما كنتش خرجتها من الثلاجه. السكر، قبيصه ديال الملح والزيت. غادي نديروا جميع المكونات الا الطحين. فانيتا دي ثبانيوتا كسير دكير فانيتا الزبده السكر الزيت مشكلي تورنت الزبده نيكير تسمني تفسي بوركي تغوت دوج بيدرجيني بلا تقسح فسفسيخت شويت اني غاس فيرميسيل شوكولا زنجلان زمان تتقنت اي مكسرات غاكنت اني فلوني ذوق الكراميل مروه غاكنت شكنت فلاني تمنزان تقدحت ايدي تسن جاهز قمدنتا. ملعقه صغيره من الزا اولا خميره الحلويات مع دقيق. نبقاو نزيدو الدقيق تدريجيا. انا عني عن شويت غنتوالى العجين يمون غانغ يتزد العجين مرمل. امشنا والصابلي العجين كيجي مرمل بحال الصابلي، غير كنجمعوه باطراف الاصابع، ما كنعجنوش. هذا هو القوام اللي خاصنا نتحصلوا عليه. يعني كديري كويره وكيتجمع لك هو هذا وصافي. ذوانت القوام العجينه خاص نتحصل نتقمو في بولاطين تمونات وتقنتشا يعني ويت فروروشا ويت فتوتي يعني التانيتا القوام يخص دايرين غا باستيلين كنت فرخو انعذو على بركه الله. غادي انت شويه نوان وغادي انت نشلو مولا. انا خديت هاد المول، يمكن لكم تستعملوا اي مول عندكم، يمكن لكم ما ديروش المول تستغناو عليه، ديروهم حلابل، ديروهم مربعات مستطيلات. انا ديجا عندي مجموعه من الحلويات في الليستا ديال ريبرودكسيون ولا في المجموعه ديال الحلويات. غادي تلقاو بزاف ديال الاشكال ديال الحلويات بدون طوابع، بدون يعني بيض، يعني كيكونوا اقتصاديين. صافي انا اختاريت هذا الشكل ديال عفوا مشى لي ديال بحال الزليجه ولا الزليج المغربي. صافي كندير كويرات، كندوز هذاك لومول ضروري ما دوزوه في الدقيق لحقاش كيلصق. صافي كنحطو في الصينيه اولا يمكن لكم ديروهم كويرات كاملين وتبسطوهم شي شويه وتحطوهم في الصينيه هكذا كتربحوا الوقت. وإلا ما كنتش يدكم خفيفه تبقاو تغطيو هذيك العجينه اولا ديروها في بلاستيكه باش ما تيبسش لكم. مراتي حرامي نواث فسوس نتشا دير خدمت عشتيني ذرنت نكم ثديشن نتباسط وشات كسينتي شويه تقنتي بولاثين تطاحنت من بعد خني تقنت الشكلاني غسلومول باش مو طبحنت الوقت وعاوذ يتساكنتي الشكل يهون. صافي تكمل غير الكميه. وبالنسبه لهاد المقادير اللي عطيت لكم راه كيعطي لكم واحد الكميه هائله. الا درتوهم صغيورين كيعطي لكم اكثر من 50 حبه، ولا درتوهم هكذا مويم بحالي انا عطى ليا 48 حبه. الكميه اذا كنتو شي غسوفغي 48 حبه يعني بوركي كيخصن تمقرانين. صافي من بعد ما كندخلهم الفرن كنخرجهم. هذا هو الشكل النهائي ديالهم. كيف ما كتشوفوا كيجي رائع جدا، كيجيو محمرين هشاشين. والله البنات لا تقولوا غير مصايبين بكي سميتو بهذاك
النخاله او الخبز ديال الشعير ما شاء الله كيجيو هائلين هشاشين. واللي ذاقهم عجبوا لهم بزاف بزاف. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم حتى نتوما هذا الفيديو، تجربوا هذه الوصفه وتقولوا لي كيفاش جات لكم. بالنسبه للتزيين انا اخترت واحد التزيين سامبل، يمكن لكم تخليوهم بحال هكذا او تمرمدوهم في سكر كلاصي، لكن انا اختاريت انني ندوب شوكولا، والشوكولا هذه يعني فيها اكثر من 70% ديال الكاكاو بيغ، وصافي كندوز هاد النص ديال الشوكولا كيف ما موضح عندكم في الفيديو. نشي خذا تزيينه سامبل ساد خذي شوكولاتي، تكخا شويه نفيرميسيل شوكولا سنج باش هادي سامو عاطي العين. صافي سروسي اختار غطازغ وتكمل خص نفس الشيء اتكغ شويه نشدي نبيره شنو غنربط الصمد باش هذا كنتيني غطازغ الشوكولاتيني اتكغ ذي نبيره الغطازغ واش هذا كنتي تقدمه بالصحه والراحه. انا دخلتهم الثلاجه باش تيبس لي هذيك الشوكولا، لحقاش حنا انا فين عايشه ما كاينش بزاف البرد، يعني ما كاينش اصلا البرد كاين السخانه، فكان ولا بد انني ندخلها للثلاجه باش تيبس ديك الشوكولا. وصافي هذا هو الشكل النهائي ديالها كيف ما موضح معكم في الفيديو. نتمنى ينال الاستحسان ديالكم الفيديو، تجربوا الوصفه لحقاش فعلا تستحق التجربه، سهله مهله بدون بيض، اقتصاديه، وكتخرج لكم كميه هائله جدا وفي وقت وجيز جدا. وايضا يمكن لكم تضيفوا بهم الضياف ديالكم اولا تديوهم معكم في الزياره كما درت انا، ديتهم معايا في واحد العراضه وصافي. وصراحه نال الاستحسان ديال الجميع. ودابا ما تبقى ليا الا نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه، وخليكم مع الصور باش تشوفوا كيفاش كتجي هشيشه وزوينه. ودابا ما تبقى ليا الا نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه مع فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله. مع السلامه، باي باي.